باقي ما عييتي شي. سير تنعس، خلينا نعس. واش اجي وعيا، واش تعيا حتى اللي عام وانت كطيح وتنوض، تعيا حتى اللي عندك العيانه. انا والله غبرت 16 يوم هذه وكان في طلاق طلاق. الله يخليك، بحال اللي كيولدوا ويطلقوا. انت ماشي راجل، كنتي راجل ماذا بك. يا ودي ماشي راجل، اعطيني في اتساع دابا. ما نعطيكش اتساع ولا تنجرح لامك العواطف مره مره. كيفاش غادي تجرح؟ هادشي تيجرح العواطف. وتفكر امك واخرتها جوج نوامر تتفتت النمره هذه، حتى النمره فيها ضر انا مادام انا مضروش تضر معايا. عرفت كانت الثالثة. واش غادي نقول لك؟ شحال هذيك الصالة، شحال زاد. يا ودي ماشي راجل، افوتني، تعطيني باتساع بيني وبينك. كنت راجل وشحال هذه تفارينا معاها. هذيك انت ماشي راجل. بغيت تبقى لاصق ياك، بغيتي تبقى لاصق ياك. باين خلاص. ايوا لصق مع راسك. والله غيلصق اخويا. يلا لصق، الله يعاونك. يلا الله. يلا ما تبقاش تعيط، ما تبقاش تعيط. لا والله كنت نعيط بالله. صدقتي ولا ما؟ هاي النمرة ولا طلقني منها. وحده بالزوج. كان ديمقراطي هذا. هو حكام حاكم علينا حكام ضد غير. طيب هاد الدري ياك الله يرحمه كثر ما نعرفوا عليه، اجي وهرب عليه، الله يخليك الله يخلي لنا المخزن. هذاك الشيء اللي كاين. والقانون وديك الساعه كيحبسني. وان شاء الله. ولاد ان شاء الله انا ما حابسكش انايا، ان شاء الله انا راه ما حابسكش. هو حتى النهار. ايوا سير تا تولد ديك الساعه ويكون لها حل ويكون لها خير، والمخزن راه كاين، وحقك راه تاخذوه وحقنا غادي ناخذوه، وهاد تخسر الهضره كامل لاش؟ كتاخذ حقك من الدول الخليجيه، الله يخليك. ايه. كتاخذ حقك. ايوا تناخذ حقي، الا ما تناخذش حقي راه تناخذ حقي. اللهم لك الحمد. ايوا. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. ايوا صافي، سير اسيدي تتولد هاد الدريه يلا سير، الله يعاونك. يلا يلا. الله يعاون، سوالي على امك عزيز، الله يعاون. سير خبراك. هذا احنا مسالين نسيت انا حديث وكحديث ونحاول ولا عيطت لك. ويلي ويلي. ولكن كنت كذب عليك نقول لك لا. قلت لك راك تدرت في الضبع. قصرت في الضبع. واخا الله يرحم الوالدين، شكرا تنشكروك. علاش ما كنلزمش؟ تنشكروك، تنشكروك تنشكروك. انا حيرتك. هذه اللي غتخلي والدي وتبع واحد. انا نهار اللي خليتكم وتبعتني علاش غيجي واحد النهار يتعب فيا؟ سيدي ما مزكياش. ياك. وانا نقول لك اللي كاين. نقول لك اللي كاين. ويلي بزاف حرام كاع شومه. وغادي شومه كاع بغيتي تجي عندي، يا تنجي عندك تجي تشنق عليا حتى تجي تنوير. وما تعولها لا، ما تعولها لا، لا جيتي للدار تخلى داربو. ماشي. وعليا بلي مين تتخلى داربو. وجرب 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 نجرب. وبقات في البلابلا ديال التليفون. الله يهديك السي. ولكن مع من تندوي انا؟ وتندوي انا تندوي انا تندوي. شوف شوف شوف. وسي. قول الو، قول الو، قول يا فينك انت عندك الرجوله. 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 فين يا النهار؟ قلت يا كاين نعرف راسي الراجل مرتي راه سكر فحل عيط ليا وسول. بات مرتك، بات مرتك عنده هذا. اش ماشي لا. واش خدمت عندك؟ عندك بالحليب والتمر. واش عندك؟ الدنيا تقبات في الخلا، تقبات في الزنقه، اش بغيت تقول؟ اش بغيت تقول؟ وكاين الله. واش عندك شي حاجه تقولها؟ كاين الله الذي يخلصك. واش خدمت عندك؟ عندك بالحليب والتمر. واش عندك؟ الدنيا تقبات في الخلا، صاحبات الزنقة، اش بغيت تقول؟ اش بغيت تقول؟ وكاين الله. واش عندك شي حاجة تقولها؟ كاين الله الذي يخلصك، الله اللي غادي يخلص. الله اللي تكون من كل لا نرجع. الله اللي غادي يخلصك. ولاد الناس. 100,000 مغرب ماشي غا وحده. ايوا هادشي اللي كاين. سير اوليدي، ربي غادي يعطيك من عنده. واش سير. تقول؟ اش عندك ما تقول؟ وما عندي ما نقول انايا. دارك وانا مكاتب معاه كدير لسانك وكتجي ولدك طالع كل مرة غادي يعصب يتقلب فيه صدق الله اللي طاح عليك اصاحبي. شوف، بقات في الاذان في التليفون وبقات في الرجله. كاينه شي هنايا، كاينه شي اخوان الرجال. ما رجال ما كاين لا نخوات الرجال لا والو، ما كاين حتى حاجه. والله ما كاينه. انت اللي عندك. قسما بالله ما كاينه. انت اللي عندك. ويمكن والله تسولني وتقارني مع راسك. انا عندي الاخوة عليك. الله الله. وقول لي كاين المشكل. ما كاين حتى مشكل. حد راسي على الاواخر وقلت لي ديك الوطن. لا انت فيها الخير، لا الاولى لا الثانية لا الثالثة لا الرابعة لا الخامسه. ها اولدوا له في الزنقه. كيبغيو الا كيبغيو والله الا كيبغيو. ايوا ربي غادي يخلصك وغادي يجازيك. الحمد لله. اييه. والله ما الصحة كاع كاع بغاو كيما انت انا بنتك بعتك على قبل. ايوا مالك؟ اييه. ايوا الحمد لله، بنتي ضرباتها الفيقه دابا، عاقت عاقت عاقت. ايوا الحمد لله. اييه الحمد لله. عاقت. ماشي الا باقي تبارك الله، تجيب ما احسن منك. باقي ما تجيب ما احسن منك الكلب. انا عاقد كذا بلاتك. ايوا الحمد لله. اييه الحمد لله. عاقد. ماشي الا باقي تبارك الله، تجيب ما احسن منك. باقي ما تجيب ما احسن منك الكلب. انا عاقد كذا بلاتك. ايوا الحمد لله. اييه الحمد لله. عاقد. ماشي الا باقي تبارك الله، تجيب ما احسن منك. باقي ما تجيب ما احسن منك الكلب. انا عاقد كذا بلاتك. ايوا الحمد لله. اييه الحمد لله. عاقد. ماشي الا باقي تبارك الله، تجيب ما احسن منك. باقي ما تجيب ما احسن منك الكلب. انا عاقد كذا بلاتك. واحسن منك، وانا ما عنديش مشكل في التبهديل، انا ما عنديش مشكل. ايه راه ايه ما عنديش مشكل. ايه وغادي يخرج هذاك الوليد ديالك نعم. وجهك انا تلقى وانت بنتك. انت وهذاك اللي غادي يتزاد غادي نوريك اش غادي ندير ليه انايا. هذاك اللي غادي يتزاد داك ولدك حتى انا غادي نطبعو ليك، ما تخممش. واه يصاوب الله يصاوب الله يصاوب الله. الهضرة دابا الهضرة خاوية، اللي تيقول شي حاجة ما تيديرهاش. عندك انا طبعه مرحبا. ايوا. طيحوا بنادم. بنادم شحال قبل ما يتزوجوا شحال طيحوا. oui بزاف. واه ماشي ويه. زيد اش عندك؟ ما عندي والو. ما عندك والو، يكون عندك اول حاجة يكون عندك الوجه تحكم عليك، ما عندكش. لو كان عندك وهادشي عادي، ما كيعيش هادشي هذا. بزاف كاع، وكثار من هادشي كيعيش بنادم، كثار من هادشي. الباطنيات عندك واحد مرة غادي يدير الجمعيات يتقلب بها. هذا السلاح من عند الله الثلاث، عرفت ميكروب. لا انت اولاد الناس. انت مالك انت. الناس اللي ياخذوا الكلاب. هذه جا واخده. فكنا الله منك ومنا. والله انت فكنا الله. لا شي مازال نهار غنتشاف غنحرك وانا دار معاك الصراحة. سير الله ينعل الحمار تاعك. نزيد نوريك على سير الله ينعل الحمار تاعك. والله كتكون راجل. لا تمك يا مش الباب دقيق وكتحكي وخبارك انت هاد الهضرة هذه. انت تعرف اخبارك امك واختك اش شادين. راك عاودتي لي بفمك ولا نسيتي؟ والله الا عارف. صافي والحمد لله. والله انت شرفت منك. اي تا والديك ما عارفهم، تا باك ما عارف والكلب. حتى انا.